كبيس. عندنا السؤال يقولوا جمال المرأة في جمال ونظافة ضبوطها، هل تمشي معاك المعلومة هذه ولا؟ اي bien sûr تمشي معايا. ورينا ضبوطك نشوفوا نظافته وجماله. لازم. عليه حتى بني في الفيترينا. احنا كلمة ديما نقولوها، احنا معروفة في والله جربي يعني كبسة. بالصدفة معناها، شوف ما تحركتش من بلاصتي. آه. انت ما تقول لي جمال الضبوط ما تحركتش، راني قاعدة لهنا. ها شوف. Non عاد يقول لك جمال المرأة باش في نوريك. نظافة attends الضبوط. attends درك نوريك les produits اللي عندي. معناها ما تحركتش من بلاصتي. هاو باش نوريك. دون عششة la famille، قلت لكم لا هي بنظافة شوف. الضبوط. ريت انا بعد ما نكمل الدوش ندهن بال lait de corps. ها ال lait de corps هذا ندهن به بدني الكل، يخلي لي ال peau تاعي رطبه ويقعد 40 48 heures ريحتي تقعد بنينه، فهمتوا؟ قالوا لك يا مدام الريحة حكاية ونظافة الضبوط حاجة أخرى. اي bien sûr.